راهم زوج في ال moto. هذا وين لحقوا. Alors c'est là que je vais écrire la somme. انا المبلغ شحال راح تجيب؟ Merci. مادموزيل فضلك. نعم. السيد المدير هو هنا؟ لا، سيد المدير ما كانش، هو عندك موعد معاه؟ لا، ما عنديش موعد معاه، بصح ماذا بيا نتقابل. المدير عنده مواعيد مهمة وما كانش هو. طول ماشي يجي. وقيلا ما يطولش ويجي. صح، شكرا. نعم. ثلاثة في الكروسة. وقفي، لحي لحي، وين حكيتيها؟ هات تمشي، وقفي. اروح اروح انت، اروح. حرك راسك. سلام. السلام عليكم. Il nous reste 5 minutes. البوليس. انا paquet دخان المليح ها. يا Marlboro ذي شوف بلا publicité، عطينا paquet دخان من المليح بلا ما تسقي ها. هاي عندك مدة وانت تخدم هنا؟ عندي عامين، عندي الصبر. عندك صبر، انا تاني ما عنديش لون. خليهم عندك تماك، وخطرة أخرى كون نصيبك هنا راني نطلع commissariat، فهمتني؟ ما تخرجش في هذيك الخزرة ها؟ نعم. السلام عليكم سي المدير، اهلا. راك هنا؟ نعم مليح. لكن راهم قالوا لي باش يبعثوا لي شرطي في السمانه الجايه. لكن انا يا سيد المدير راني جيت مع ال convoi، جبناك الدار من l'aéroport، راه يعني لحقنا في الوقت. لكن معليش راك جيت في الوقت. سي المدير باش نقول لك بلي راه كان جماعه راهي تعمل تصوير تاع فيلم، المخرج راه ولاتي مع ممثلين، ربما تلقاه شويه ضوضاء لداخل. ها تفضل تشوف. طب صباح الخير العمال تاعك. صباح الخير عليكم. هاوليك رضوان. والله ما عرفتو يا تبدل. يدو الحال شباب اليوم ها؟ شباب. ترى واحد صفر بصح très chaud. باقي واحد. واحد. عندك بزاف ملي راك تبيع وتشري في الدخان؟ عندي عامين. على بالك انا كي كنت نتيجك في وقت الاستعمار كنت نبيع ونشري في الدخان. ما بيناتنا شحال راك تصوم؟ كي ما يصمتوش عليه البوليسيه مليون، مليون و200. في السمانه ولا في الشهر؟ في الشهر. في الشهر. شحال في عمرك؟ 13. الله يبارك. يبارك فيك. راك تروح لمسيد؟ لمسيد. ما عندناش دقيقة ملي قلت لي انت كنت تبيع الدخان في وقت الطوارئ. حنا مازلنا نبيع الدخان. ايوا الفاميليا يسحقوني المسيد ماشي ليا. تعرف شي خاطر مع الاولين. يا من عاش. يا من عاش. لا combinaison داه النايب معاه ودروك يجي. Oui combinaison راه عند النايب تاعك. اسمع ما تحكيناش على حكايتك. انا لا ما تعرفيش. انا شرطي قديم، ماشي ضايع اللي كنتو. Tu avais besoin de donner ta fonction. Donc on a surveillé, espèce de. طنجي، مانيش خدام عندك، فهمني؟ انت اللي بلا ها. Je regrette. Parce que le peignoir n'arrive pas à ouvrir le coffre. Amine, oui. Enlève-moi ce poireau et descends les directeurs. Ramène-toi par là, ramène-toi, ramène-toi par là. هيا المدير، هذا السيد هذا راه ما يتمسخرش. شوف، لو كان ما تحلش ال coffre. نحاول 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 راسك، نحاول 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 نحاول. ها شوف كيفاش راك ناس ملاح. هيا تفضل سيدي. ادخل.